السلام عليكم وعلى مولانا. في هذا الفيديو هذا اللي بغيت نهضر فيه على الكرا هنا في ايطاليا، خفان زربان في هذه الامور هذه كاع كاملة اللي كيطيح فيها بنادم في الكرا هنايا في الغربه. تنهضر انا خصوصا هنايا في ايطاليا لانني عندي المعرفة الحمد لله بهذه البلاد هذه كيفاش غندير. راه حشومه وعيب وعار، وكنقولها وكنعاودها واتحدى ايا كان اي واحد عنده دارو تيكري الناس يقول لي بالله راه هاد الهضرة هذه راه ما صحيحاش، بالله هاد الهضرة راه كذوب. هذيك الساعة راه نقدر نتناقش معاه ونقدر نطلع انا وياه حتى في ال live ونحطوا على الامور كاينه. راه لا يعقل الاخوان وانكم كتشوفوا بنادم هنايا في اوروبا مزير في الكرا، راه ماشي خاصو ما ياكل ولا ما يشرب ولا ما يلبس ولا ما يدير حتى شي حاجه، غير داك الخصاص ديال الكرا، ازمة ديال الكرا، لان كتزاد اكثر حده عندنا حنا المغاربه، خصوصا المغاربه. انا كنهضر على المغاربة، ما كنهضرش على شي وحدين اخرين، ولا كنهضر انا بالضبط على المغاربه، لان الكرا هنا كيولي عندك واحد المشكل كبير بزاف، surtout كيسمعوا بالله انت marocain وكيستغلوا حتى الناس اللي كاريين الدور ديالهم، ولا اللي شي واحد خدام مع شي patron طالياني ودبر ليه على الدار والكرا ما كيستقوى، ما كيخلصش الكرا اصلا. حيت واش غندخلوا هنايا واش في حلال ولا حرام، انا ما وصلش لذاك المستوى باش غنحلل ولا غنحرم، ولكن كنقول بانه الانسان كي هنايا كيدخل فلوس اكثر من الفلوس اللي كيخلص المول الكرا. غادي نجي غنهضر عليها دابا في هذا الفيديو، حيت راه حشومه وعيب وعار. دراري هنايا كاينين في الغربة وخدامين وبغاو يخلصوا، كيستغلوا داك الضعف ديال انه ما لقاش الدار، كيكون النفسية طايحه، كتكون النفسية نازله بزاف، كيكون الانسان مدمر نفسيا لانه خدام ما كيلقاش فين يدوش. راه ماشي الحال سخون صافي بنادم راه تيبات في الزنقة راه بخير وعلى خير. راه هنا كاين هاجس ديالاش؟ ديال الدوش. دابا تخيلوا معايا بنادم الكرا ما كاينش، ولو كتلقى شي واحد هنايا عنده شي دار كتلقاه حاط فيها خمسة ولا ستة الناس، جوج بيوت وكوزينه، ولا كتكون عنده غا monolocale. نهضر direct انا، اللي بغى يتقلق يتقلق، ما بغاش يتقلق شغلو هذاك. لانه شحال بغيت نهضر في هادشي كنقول صافي je m'en fous على خليها بلاتي، راه ما غاديش يجيب لها الوقت ديالها. دابا الانسان كيكون كيري الدار كيستغل داك الضعف ولا ديك النقطة اللي ما كاينش بنادم ما عندوش السكنه، وكيبقى يفرض عليه واحد الثمن اللي طالع بزاف، لدرجة ان الكرا هنايا posto letto، يعني كما كنقولوا posto letto، ناموسيه فين غتجي تنعس، ربما يكونوا معاك ثلاثة في البيت، ربما يكونوا معاك اربعة في البيت، ربما يكونوا خمسة في البيت، راه الله اعلم. يقولش لي شي واحد لا بزاف خمسه، هنا راه كاين ما اكثر. يكونوا معاك خمسة في البيت، تيجي مول الدار كيحشرو مشى تيحسب عليك في الاول، تيقول لك تخلص معايا 250 اورو ال posto letto وتقسم معايا البوليطات، يعني الضو والماء والغاز وكلشي دير معاه داكشي كاع كامل. والمشكلة تيضطر الواحد لانه مسكين ما لقاش ما غيبات في الزنقه، كيضطر انه كيقول ليه واه نخلص لك 250 اورو. مول الدار بحكم انه كيخلص 250 اورو كيقول هذه الضربة ديالي، تيبدا شادو تابعو، هذا داخل هذا خارج، لا ما تدخلوش وتخرجوا لي للدار بزاف، لا ما تدخلوش للبانيو بزاف، لا جيت تاعي راه كتوضا بزاف. ونيت هادي نيت راه عاود لي واحد انا راه مشكله، قال لي انا مول الدار والله العظيم الا تابعني فين نبغي نصلي كيقول لي راك كتوضا بزاف. قال لي ودي انا راه كنتوضا الوضوء ديال الصلاة صاحبي، راه ما نقدرش انا نبقى شاد الوضوء ديال النهار كامل. قال لك انا انسان كناكل كنشرب كنبغي نقضي الحاجة ديالي، راه normal انا غادي نمشي نتوضا. كاين شي حالات هنا شي واحد في الصباح فاش يبغيو يدخلوا للبانيو ولا كيبغيو يغسلوا وجههم ولا كيدير، كاين اللي كيقول بناقص كاع تيمشي يخرج للبار. هنا البار حنا الاخوان راه كنقولوا البار، البار ماشي البار ديال الشراب، هنا هي القهوة كيقولوا ليها البار. هنا راه تيخرج للبار كيمشي كيضطر انه يمشي يشد cappuccino brioche تيخسر فيها واحد 3 اورو، على اساس 3 اورو هي 600 ريال، 30 درهم مغربية، تيخسر فيها واحد 3 اورو باش يمشي يفطر تماك ويدير ما تيصدق انه ما فاطر ما مستغل، يعني تيجي لهاديك البلاصة غير ينعس فيها، ومول الدار كيفرع عليه راسو ومستغلين الدراري لواحد الدرجة ما تصورش، لدرجة انه البو جد المعيور وتابعك حتى ويقدر يجي يعيط لك في التليفون، واجا اخويا خليتي لي صباطك هنا، واخويا خليتي الباب ديال الثلاجة محلول، واخويا خليتي لي الباب ديال هذا، وحل الباب مزيان، شد بشوية، ادخل بكري. ودابا الانسان كيكون خدام خارج جاي من الخدمة عيان مسخسخ، تيقول نمشي غير نشرب شي قهوة نتهنى مع مخي، تيعيط ليه الدري تيقول له فلان نعم خاصك تدخل ليا للدار، انت مالك مجوج بيه، انت شنو هاد المعيشة حشومه وعيب وعار. ثاني حاجة فاش غتجي تجمع ثلاثة الدراري ولا تجمع واحد الخمسة الدراري في الدار ما فيها بس انك تقسم معاهم كاع كلشي، ولكن راك انت اللي مول الدار، انت اللي كتستافد من الدار، انت اللي داير فيها ال residenza. راه ماشي انا كنبغي نمشي، الدراري تيبغيو يديروا غير l'ospitalità باش يقادوا الاوراق ديالهم اللي هي فابور، ماشي شي حاجة ممكن ديرها سيمانه وتحيدها. شهادة الضيافة اللي obligé اي واحد جا عند بات عندك غير ليلة وحده راه خاصك ديرها ليه عند البوليس، بحال الشكل ديال l'hôtel في المغرب كتمشي كيهزوا لك كيصيفطوا البوليس هذاك ال fiche. هذيك ال fiche اللي كيعمرو كيصيفطوها للبوليس. بحال هنايا كتجي تبات عنده غير نهار واحد، كاين ممكن انه يدير لك هذيك l'hospitalité، حيت الا جاو البوليس وشافوا كاين عندك، تقول شكون هو هذيك، تقول لهم hospitalité، تقول لك لا، خاصك déclarer لينا، حنا خاصنا نعرفوا الدار عندك حتى اشنو اللي كاين. كيف ما هنايا الولاد ديالك اللي كتولدهم ما تيبقاوش ولادك، تيوليو ولاد الدوله. راه غير كتكبر وكتوكل وكتشرب وكتكبر تا تيكبروا وكيزيدوا في حالاتهم. هذوك راه ولاد الدوله، من النهار الاول ما تيبقى عندك الحق عليهم والو. تيزيدوا عليهم حتى هاد الناس هادو اللي كيجيو كيستغلوا هاد النقطة الضعف اللي كاينه عند الناس اللي جايين داخلين هنايا، ها وكيبداو يفرضوا عليهم شي اثمنه او حشومه وعيب وعار صاحبي. hospitalité ب 300 اورو، واحد مسكين تيقلب على hospitalité في نفس ال zone، بغى يدفع الوراق صاحبي، بغى يتصوفا. راه عندك حساب لك بلي الانسان كيجي من المغرب، راه العاقه موجوده. تيجي لهنا تيبغي يدير الوضعيه، كيجي لهنا كيلقى بنادم تي profiter في 300، 400، واصله l'hospitalité 500. اما ال résidence، شهادة السكنه، حدث ولا حرج، هذه ما تهضرش عليها. هذه كتهضر على مليون ونص، 2 المليون، 2 المليون ونص. وكيفرض عليك الا تعطيه الفلوس تخلصو، ويفرض عليك، تيقول لك تخلص عليا، تخلص معايا l'humidor. L'humidor اعزكم الله هما دوك الازبال ديال الدار. هنا تيخلصوا عليها العام العام. شحال من واحد عنده شهادة السكنة في الدار؟ وتخيل معايا انت جاي ساكن مع واحد كتخلص ليه 250 حتى 300 اورو ولا 200 اورو، 40000 ريال، 50000 ريال، 60000 ريال في الشهر، وكتوصل عنده جوج الناس من residenza شادين دايرين projet ات هنايا. تيقول لك لا بنادم ما تهضرش على هاد الحوايج، غتفرشنا. وكي غنفرشكم وانتم كتاكلوا في عباد الله صاحبي؟ واحد تياكل في الاخر. كيفاش واحد كاري الدار ب 400 اورو ومسكن فيها ستة الناس، كيصور فيها 1200، تيخلص 400 وشيط عليه 700 اورو، ما تيخلص لا ما لا ضو لا والو، حتى الماكلة فابور. وحشومه، ما عرفتش واش ندخلوا في حلال ولا في حرام. انا ما واصلش لذاك المستوى باش غنحلل هادشي واش حلال ولا حرام، ولكن كنقول هذا هو الكسب بدون جهد. حتى فاش يقول لك الكاري باش يدخل عليه كاري سوا، ماشي مشكل، تعاونوا في الكرا مؤقتا، لان الكرا هنا غالي من طبيعة الحال. واحد يكري بوحدو هنا الدار غطى عليه ب 700، 800 اورو، هذه normal، هذه كاينه خاصها شويه، يعني نص الخلصة راه غتمشي لك انت هنايا غير في الكرا والماء والضو، شراب وتاكل وهذا، وتصيفط المال لداركم. ولا بقات شي حاجة راه غتبقى لك هذيك 200 اورو، 300 اورو، غتخزنها في الشهر، تيدير فيها الله الخير والبركه، وما فيها باس واحد جوج يتعاونوا مع المسائل. ولكن كيف ما غيدخل معاك الدار دير لي hospitalité ولا دير لي ال residenza. خفتي لا يهرب لك ولا شي حاجه، ما ديرش لي ال residenza الشريف، راه ما كاين حتى شي حاجه. حتى l'hospitalité راه ما كتبقاش لاصقه عليك في الدار، حتى ال profitage في بنادم راه حشومه. تشوفوا الكرا ما كاينش اصاحبي، تبقاو تهلكوا في بنادم. احنا عارفين بالله كاينين عرام ديال الناس خدامين وخدامين مزيان وتيدخلوا فلوس، ولكن راه ما بغاوش يكريو، surtout المغاربه. راه ولا كيجي اي واحد في اي جنسيه، اول حاجة تيقول لي sei marocchino، تيقول لي لا adesso possiamo parlare. ولا دابا في الاول كان تيدير لك، كتبغي تمشي تكري الدار، كيقول لك لا، الا كنتي مغربي كيقول لك لا بلاتي تنشوف، ياك ما نتشاور مع مرتي ولا نشوفها ولا انا. في الاخر تيصيفط لك message، تيقول لك mi spiace، حيت عندنا ال bagno خاصنا نصلحوه ولا الكوزينة خاصنا نصلحوها، يعني non ti conviene باش تجي نتايا تسكن في واحد الدار اللي non è abitabile، اللي ما فيهاش الكوزينه، هادي خصك طيب وهذا، المهم تيشدوا لك scusa. ودابا راه ولا تيقول لك mi spiace. مشيت عند واحد طالياني ومشات معايا طاليانيه، وكيجيها من العائله، وقالت لي غادي نشوفو، ما بغاش تقول لي شنو اللي واقع. في الاخر قال لي sei marocchino؟ قلت لي sì. ما قال لي، قلت له الموت ديال الدار قيسني هاد المساله. ما قال لها، قال لها هو ما هضرش معايا انا، وقال لي في وجهي، قال لها ma vuoi bruciare la mia macchina come quello marocchino ha fatto con la mia figlia؟ La mia figlia lo ha bruciato la sua macchina. Allora كان شي واحد مغربي، ما كنقولش انا المغاربة خايبين، راه حب وتبن، غير هنايا كيعطيو المغاربة ديك الصورة الخايبه. كان واحد المغربي مع بنته متفارق هو وياها، شنو دار؟ ناض حرق لها الطوموبيل. ولكن هذا راه تصرف ديال الفرد، راه ما يمكنش نديروه على الجماعه، باش نكونوا واضحين الاخوان. هنا حشومه وعيب وعار، هادشي غدا قدام الله والله حتى غتحاسبوا عليه. وما تنساوش راه خرتها هنايا في اوروبا، خرتها في اوروبا. اسمع، profitage اللي كيف profiter و في بنادم، ولا كيشوفوا في بنادم غير هذيك المصلحه، ولا كيشوفوا هذيك الحاجه، كيشوفوا هذاك الانسان مسكين راه مدمر وخاصو سكنه ولا خاصو خدمة ولا شي حاجه. اخرتها راه صندوقه، اخرتها لمتي هنا والله اخرتها لا صندوق، والناس اللي غيجمعوا لك باش تمشي، باش يكون معاك واضح، اخرتها صندوق والناس يجمعوا لك شي، واخا يكونوا عندك فلوس مليون الدين، والله حتى غيجمعوا لك الناس هنا باش يصيفطوك صندوق وغيلصقوا لك passeport ب scotch. في الاول كان عندك العز تنزل بال passeport ديالك احمر خضر زرق كيف ما كان، كتنزل به للبلاد. فاش غتبغي تمشي للبلاد وقدر الله وجاب الله الممات، كيعلقوا لك ال passeport ديالك تماك باش بسكوتش معلم. Parce que شنو غتمشي للبلاد؟ Voilà، كتمشي nudo، كتمشي ما عندك حتى شي حاجه. عندك دار هنا وما عندكش الورثه، كديها الدوله. عندك الفلوس هنا وما عندكش الورثه، راه كديهم الدوله. عندك الدار ديال الكرا، راه مول الدار كيقول لك حيد الله يعاون تاع واحد ال période وكيخر بالمحكمه، كيجي يدخل لدارو. تقاو الله، كنقولها وكنعاودها، تقاو الله في الناس. عرفوا بلا الناس اللي كاينين هنا في اوروبا راه نعطيك انا، راه واحد 99% راه مدمرة نفسيا. راه تشوف غير هاد المهاجرين اللي كاينين هنا. انا كاين قدام واحد station ديال ال train كنتسنى في واحد الصديق، راه نوريكم هاد الناس اللي كاينين هنايا. راه اي واحد غادي تشوفوا، والله الا صره ديال المشاكل غاديه، صره ما كاينش، حزمه حزمه ديال المشاكل النفسيه، عاطفيه، ماديه، خايبة بزاف. ما يدخلكمش الشك، حيت الغربة هنايا راه قاصحة بزاف. وثاني حاجه، هاد الناس اللي كي profiter يو في هاد ال moment ولا كيكون بنادم محتاج، اتقوا الله سبحانه وتعالى وتفكروها مزيان وعايروا ولا سبوا ولا قولوا اللي بغيتو تقولوا، حيت هاد المسالة قلتها ومازال غادي نقول كثار من هادشي، مازال غنقول كثر من هادشي. هاد المدة هادي كاع كاملة راه مازال نحط لكم فيها، وماشي كندمر سلبي، انا كنشوف بعيني، كنشوف بعيني. والله حتى بنادم راه شي الطوموبيلات تينعسوا في الطوموبيلات بالله. تيقول لك اودي ما لقيتش الكرا، اللهم نكرا. تيقول لك واش غنمشي نسكن انا في دار فيها ستة ومول الدار تابعني؟ لا ما تدخلش البانيو، لا ما طيبش ليا، لا نطيبوا مجموعين، لا نديروا. اصاحبي راه ماشي كنعايروا ولا كنسبوا ولا شي حاجه، ولكن حنا مغاربة بحكم الثقافة ديالنا المغربية في الماكلة ديالنا والشراب ديالنا، ماكله مجموعة زوينه، ولكن ما تجيش تاكل على ظهري انا فابور. ما تبغيش تعيش فابور هنايا في الغربه. راك جاي كتخدم، خاصك تخلص على راسك باش تسمى راك في الغربه. خلص على راسك، ما تجيش تاكلوا على ظهر الناس ولا عرقهم. ماشي تمشي تسبيزا وانت زايد ليه سبيزا. واش بنادم تيجي حتى داك الحراق اللي تيكون في الماكلة وكيهزو يديروا في الخبز، الخبز اللي مشروكين فيه الدراري، باش كاين شي حوايج هنا واقسم لكم بالله العلي العظيم تيدمع لكم قلبكم شي تشوفوهم تقولوا يخ، تقولوا يخ. راه كاين اللي كيحسب شحال خسر في النهار في العشره، راه كاين اللي كيخسر هنايا اورو، 20 اورو، الا وصل 3 اورو في النهار في العشره، وراه كتجي البكيه. راه واحد النوع هنايا راه الفلوس راه كيعبدهم. ما تنساش غدا قدام الله راه كنقول لك صندوق ال passeport معلق فيك الفوق، ال passeport ديالك معلق الفوق بالسكوتش. فاش غتوصل تماك يعلم الله شحال ديال الوقت غتبقى هنايا عاد باش يهزوك، وراه غيديروا فيك. وربما دوك الناس اللي نتوما ما كترحموهمش، نتوما اللي كتقهروهم في ديك الوقيته، يقدر يكون من هذوك الناس اللي غيساهموا في سبيل الله باش تمشي حتى المغرب، حيت قلبو بيض، حيت قلبو زوين، حيت العقلية ماشي هي نفس العقلية القديمة ديال الناس اللي كيجيو لهنا اللي كيقول لك ما عنديش. كتحلفوا على الله صاحبي. كاين شي حوايج هنايا غادي نجي نطرق ليهم كاع كاملين، واللي بغى يوقع يوقع، اللي بغى يعاير يعاير، اللي ما بغاش يسب يسب، حيت انا ماشي. الحمد لله، الحمد لله، خدامين بخير وعلى خير، ما خاصنا والو، عندنا ناكلو، ما عندنا ما ناكلوش، عندنا نسكنو، ما عندنا ما نسكنوش. الراجل فين ما كيجي راجينا على رجلينا هنايا. راه فين كنا جايين هنا عندنا شي واحد يعطينا شي دار ولا يعطينا شي حاجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.